بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم، فسبحان الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بالقلم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أوتي جوامع الكلم وكرائم الحكم ومكارم الشيم، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه نجوم الطريق الأمم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، أتمنى أن تكونوا جميعا بخير. في فيديو اليوم سأتحدث باختصار عن فضل العلم، وسأقدم بعض المعلومات عن فضل العلم من القرآن الكريم والأحاديث. نعم، دعنا نعرفك على فضل العلم قبل البدء الموضوع الرئيسي. إن لم تكن قد اشتركت بعد في قناة المعلومات الإسلامية لدينا على اليوتيوب، فعليك الاشتراك للقيام بذلك ليمكن الحصول على المعلومات كل شيء جديد. حان وقت الفيديو، تعالوا فلننتقل إلى الموضوع الرئيسي. فإن علم الشرائع والأحكام وأعظم فرائض الإسلام، ومن ثم أمر به وحض عليه تعليما وتعلما. فقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. وقال عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وقال عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال عليه الصلاة والسلام: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وقال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وقال عليه الصلاة والسلام: من سئل عن علم علمه ثم كتمه ألجم يوم القيامة بلجام من النار. الله أكبر، أعاذنا الله منها، آمين. وقال عليه الصلاة والسلام: من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. يعني ريحها. وقال عليه الصلاة والسلام: تعلموا الفرائض والقرآن وعلموا الناس فإني مقبوض. فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وعن أبي أمامة الباهلي قال: ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان أحدهما عابد والآخر عالم. فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: كفضلي على أدناكم. فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. ثم قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم:
فقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. رواه الترمذي وابن ماجه. وعن ابن مسعود رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: نظر الله عبدا سمع مقالتي فحفظها ووعاها وأداها، فرب حامل فقه غير فقيه، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. 3 لا يغل عليهن قلب مسلم: إخلاص العمل لله، والنصيحة للمسلمين، ولزوم جماعتهم، فإن دعوتهم تحيط من ورائهم. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يقول: نظر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أوعى له من سامع. رواه الترمذي وابن ماجه ورواه الدارمي عن أبي الدرداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.